مرحبا بكم في برزنتاسيون تاع ان نوفو موديل. هنا سي ان موديل اللي هو سي ان بو سبيسيفيك. احنا تو في الوقت اللي احنا قاعده تهبط الفيديو السيات ليون اللي ديسپونيبل اون بري كوموند في تونس ولا سوام فيكسي. ايش معناها ديجا سيات تونس دونك ايزون كوموندي الكرهبه ويعرفوا الصوم بالضبط. هنا بون باش نبداو نحكيو في ساعه على الموديل الجديد. بالطبيعه ما نجموش ننساو لي موديل اللي قبل. احنا هنا سي لا بروميير جينيراسيون نشوفوها على l'écran. Puis la deuxième génération اللي هي الاولانيه اللي جات لتونس حسب ما نتفكر. دونك هذه لا جينيراسيون تعرفوها جات بال 1.4 TSI dans le temps. Ensuite عندك la quatrième génération. Bon تعديو ديريكتومون la quatrième génération. لا troisième génération تشوفوها كالتي اللي على اليمين اللي تعرفوها تويك اللي هي تبعت برشا في لا فينيسيون ريفيرونس وفينيسيون ستيل. موديل معروف برشا في تونس ومحبوب ياسر في تونس، مش في تونس بركه، في الجزائر زاده. هنا دونك بالطبيعه باش نتعداو شويه التاريخ ومن بعد فرد وقت سي لوكازيون دو ديكوفرير، معناها باش تكتشفوا الموديل الجديد نشوفوه مع بعضنا. دونك هنا نشوفوا هنا ليكريتور تاع ليون كيفاش مكتوبه. هنا ما ننساوش اللي لو سلوغان تاع سيات هو سي اوتو ايموسيون، معناها l'émotion في الاوتوموبيل ولا الاوتوموبيل دو ديموسيون. نشوفوا هنا بالطبيعه الانتيريور كيفاش الى ايفولوي، نشوفوا كيفاش لا بارتي سنترال او رابيدمون. بون هنا لي زيماج سون ان بو رابيد، مي نحبكم زاد تشوفوا تاريخيا كيفاش الموديل كيفاش بدات الحكايه ومنين الاصول نتاع الواحد. الكومباريزون هنا تصح على الاخر، خاطر هنا نشوفوا اللي حتى لاجونسمون شفناه قبل بشويه في الفيديو. لاجونسمون نتاع لو بوست دو كوندويت الكل يشبه برشا للقديمه. دونك هنا شوفوا هنا كيفاش لو بوطون ستارت اند ستوب كيفاش ولا، معناها لو بوطون ديماراج كيفاش ولا في الوسط. نشوفوا لو لوفي دو فيتيس اللي هو ولا كيما ان بو كيما لو موديل اللي في الجولف 8 اللي هي تري بروشينمون زاد باش نحكيو عليها. يفو نوتي زاد هنا قاعدين نشوفوا في الفيديو اللي هما يحكيو على باتري باك وكل وعلى على بارتي هيبريد، خاطر هنا لو بلوز امبورطون تويكا هو اللي اجراه، معناها ليفولوسيون هي ابار الاستيتيك وكل قاعدين نشوفوا فيه في ليماج وتنحكيو كل مره على ان ديتاي. دونك القدام يوتيلاني لا بارتي سنترال كيفاش تبدلت كومبليتمون. مي هنا ما ننساوش اللي هي ولات فيها اون فيرسيون هيبريد كي دونك بلوجين هيبريد اللي هي تري امبورطون الحكايه، على خاطر سا مونتر لاسبي تكنولوجيك اللي خلطت له سيات في الليون نتاعها، واللي هي الليون نتاعها مواكبه للعصر. ما ننساوش بالطبيعه اللي ليون موديل مهم ياسر عند سيات اللي هو بريسك هو واللي بيزا لي دو موديل اللي بيعوا اكثر. دونك هنا تشوفوا هكا كيفاش الواحد لا ستاسيون دو ريشارج ولا البرونشمون. شفنا بالطبيعه مع بعضنا دونك لا بارتي انتيريور كيفاش الا ايفولوي. هنا لازم نفهموا اللي سيات مهم عندها برشا اللي الانتيريور ايفولو مع الاكستيريور. بالطبيعه الاكستيريور ليفولوسيون صغيره برشا، quelques détails esthétiques ou quelques évolutions احنا نتاع لي ليني اللي elles sont plus agressives وعندهم دي فورم، خاطر قبل كانت الكهرباء اللي ترو ليس بارابول للديزاين. هنا نشوفوا الكابوت كيفاش ولا فيه دي نيرفور، التيلاني كيفاش ولا فيه البوندو لومينو هذاك اللي من شيره يتعدى من ضوء لضوء. اكستيريورمون معناها باش اون فا روتروفي نفس اللام نتاع السيات ليون اللي نعرفوها كيما شفنا في اول فيديو. دونك لا ترويزيام جينيراسيون هذه سي لا كاتريام. هنا لا سويت هي شنو؟ هنا نلاحظوا بالطبيعه لو كومبيني ملتي ميديا ورث لي كوموند اللي هما من عند فولكسواجن. بالطبيعه لي كوموند دو كليم اللي هما جوست تحت الكومبيني ملتي ميديا، هذوك هما كل الفلس اللي تراهم كل باند نتاع الفلس. هنا لافيشاج فيرتوال دونك تحسن وتبدل، ولا ليكران دونك اللي هو بوكو بلو كاري كو موافق للستيل اللي تعرفوه نتاع الكومبيني الاصلاني. بعد عندنا زاده لازم نعرفوا اللي سات ليون. دونك هنا شفتوا قبل بشويه لي زيكليراج دامبيونس، شفتوا لا بارتي ملتي ميديا كيفاش ولات وكل اللي يلزم نعرفوه اللي هو ولا بلوتو. عندنا سؤال احنا حابين نسالوه في اكتوتو، واحنا مهم ياسر السؤالات هذوما احنا ديما نتسالوهم. هو فات علاش كومون سا في اللي الجولف 8 جات خرجت ان 2019 فان 2019
والليون خرجت en fin 2020 donc la version restylée في الليون ولا سامحني la version la 4e génération نتاع الليون وال 8e génération نتاع الجولف. علاش الليون فيسع جات وشفناها en précommande تويكا في تونس alors que الجولف c'est pas le cas. هنا جوست ثم une mention ما نعرفش كان شفتوها في الفيديو اللي هي l'1.4 TSI il existe toujours هنا في الفيرسيون هيبريد وما يحكيوا عليه في الفيديو mais il existe هو الموتور. وهذاك علاش تونس en fait on a pu puisque عندنا un problème de carburant ومازالت le groupe Volkswagen donc ثم des motorisations il est très difficile de les introduire ولا de les commander جملة من عند les concessionnaires في تونس بالنسبة للميزون مير. دونك هنا la motorisation اللي هي disponible عند الليون موجودة l'1.4 TSI وفرد وقت في الجولف دونك عندك الايترا وال 1.5 دون اللي هما دو نوفيل جينيراسيون لا نوفيل جينيراسيون تاع لي موتوريزاسيون تاع الجولف اللي هما سي ان بو ديفيسيل تويكا بالنسبه للجولف باش تجي بهم. دونك بور لانستون فولكسواجن تونس ils peuvent pas commander la Golf 8 حسب علمنا باللي موتوريزاسيون هذوكم على خاطر هو ديجا سي با on n'est pas autorisé à importer معناها الفولكسواجن تونيزي elle n'est pas autorisée à importer la motorisation هذيك مع عند الكونستركتور pour garantir بالطبيعه la fiabilité نتاع الموتور. عندنا حاجه اخرى زاده اللي هي ثم حاجه تري امبورطونت خاطر هنا لو كارني دو كوموند زاده باش يتحل ولا تونس كيما البلدان كيما تونس عند فولكسواجن الجولف سي كرهبه تتباع بريسك 4 مرات قد الليون. دونك الليون فاسيلمون تنجم تكمانديها على خاطر لي كادونس دو برودكسيون ظراف اصغر دونك انكار مش ظراف مش على اليونيتي مي اصغر برشا من الجولف. وفرد وقت زاده لازم نعرفوا اللي سيات هي السوريونت باغ اكزومبل المارشي تاع لافريك دو نور المارشي تاع لافريك دو نور اللي بوكو بلوس سيات كو فولكسواجن على باز نحكيو او نيفو جروب. بالطبيعه هنا فولكسواجن ما عندهاش حتى واحد معناها عندهاش حتى مشكل معناها بوغ سانترودوير في لي مارشي هذوما وتبيع في المارشي هذوما وتبيع بالكدا معناها بين تونس والجزائر والمغرب معناها ماهيش شويه بيع عند فولكسواجن. مي سيات هي سي مارك اللي هي سو ديستين اكثر للزون اللي احنا نعرفوها اللي قريبه لنا دونك اسبانيا فرنسا ايطاليا تونس الجزائر والمغرب. دونك هذه هي علاش احنا هي لاتين وكل نجموا نتفاهموا معاها معناها عندنا تم كاينك تحس روحك قريب لها فهمت. دونك هنا بالنسبه لسيات ليون دونك اون استيماسيون وقتاش باش تجي بون ابريوري تو باسكو هي اون بريكوموند وبوسكو احنا شفنا زاد لي موتوريزاسيون اللي ديسپونيبل دونك نورمالمون نتصور انا ديسي 3 موا 3 4 موا ماكسيموم تبدا موجوده في تونس. هنا لو فيت اللي هي اون بريكوموند دونك نفهموا زاد اللي هو سي ان بو بلوس دو طون كو دابيتود خاطر احنا دابيتود ديجا لي ديلي هما نتاع شهر وشهر ونص. دونك توا هنا اون بريكوموند معناها ليستيماسيون تجي هكاك ابوبري مي جوان 2020 voilà 2021 سامحني voilà. Donc الى اللقاء pour une découverte نتاع un modèle différent و تابعونا بالطبيعه على اكتيوتو واكتيوتو اكسترا. باي باي.